قبل ما نبداو ما تنساوش ديروا j'aime للفيديو وتشتركوا في القناة ديال صدى الأرض المغربية باش ديما يوصلكم جديد أخبار. السلام عليكم وأهلا ومرحبا بكم مشاهدينا الكرام. كنتمنى الجميع يكون بصحة جيدة وفي أحسن الأحوال. في هذا الفيديو غنتكلموا على العطلة ديال عيد الفطر بالنسبة لهذه السنة هذه 2026. ولكن قبل ما ندخلوا في التفاصيل ما تنساوش تعطيونا like للفيديو باش تشجعونا نستمر في نشر كل جديد. إذا متابعينا الكرام، إلى مشينا للائحة العطل الرسمية لهذا الموسم الدراسي 2025-2026 اللي كاينه في المقرر الوزاري اللي كينظم السنة الدراسية، فكنلقاو العطلة ديال الفترة البينية الثالثة اللي غتكون عندكم من نهار 15 مارس إلى يوم الأحد 22 مارس. فالإشكال اللي كاين هنا هو العطلة ديال عيد الفطر اللي غتكون من 29 رمضان إلى 2 شوال. و29 رمضان في التقويم الميلادي كتوافق يعني 19 مارس. فهاد العطلة هذه ديال عيد الفطر فغتكون داخلة في العطلة ديال الفترة البينية الثالثة اللي فيها 8 الأيام. فهاد الشيء اللي كاين متابعينا الكرام، حاولوا تبارطاجيو الفيديو. إلا كان شي مستجد بخصوص هذا الموضوع غادي نشاركو معاكم بعجالة بطبيعة الحال.